السواد الأعظم من الشعب المصري كان بيستخدم القطر في تنقلاته اليومية، سواء طلبة جامعة بتروح الجامعة في محافظة أو مدينة تانية فبتستخدم القطر، أو عامل وموظف غلبان بيروح شغله في مدينة أو محافظة تانية بيستخدم القطر، قطر الغلابة. أو أطفال بتركب القطر في مناسبات معينة مع أهاليهم رايحين يزوروا بعض الأقارب في محافظات أو مدن أخرى، بيركبوا القطر لأي سبب كان. يعني السواد الأعظم من الشعب المصري كان بيركب وبيستخدم القطر، واللي كان بيركب وبيستخدم القطر لحد قبل سنة 2013 كان دايما بيشوف قطر شكله جميل لونه أحمر بلون علم مصر. القطر دوت كنا بنسميه زمان قطر رجال الأعمال، كان شكله مميز وشكله جميل وكان قطر سريع جدا. وكان دايما اللي بيشوف القطر دوت ركاب الوجه البحري، دايما اللي بيركبوا من القاهرة للإسكندرية أو الإسكندرية والقاهرة بما يتخللها من مدن زي كفر الدوار وبنها وطنطا، المدن اللي موجودة على خط القاهرة الإسكندرية. كان دايما بتشوف القطر دوت، كان القطر دوت اسمه قطر التوربيني. لكن من بعد 2013 القطر التوربيني ده اختفى تماما. القطر ده راح فين؟ ايه قصته؟ هو ده موضوعنا النهارده. القطر التوربيني هو قطر شكله جميل مميز بلون الأحمر لون علم مصر. ويقال إن القطر التوربيني هو شاهد على بداية عصر الفساد في السكة الحديد في مصر في عهد وزير النقل والمواصلات في التوقيت دوت الوزير سليمان متولي الله يرحمه. والقطر دوت صنع في فرنسا سنة 1982، ويتميز بلونه الأحمر وشكله مميز وبالسرعة العالية، حيث كان يسير بسرعة 140 كيلو في الساعة. والقطر التوربيني اشتغل على خطوط الوجه البحري وبالتحديد ما بين القاهرة والإسكندرية، وكان بيقطع المسافة من القاهرة للإسكندرية في ساعتين و10 دقايق. وكان يطلق عليه قطر رجال الأعمال أو VIP أو قطر الأغنياء أو الأثرياء، لأنه كان مميز وكانت تذكرته غالية وما كانش بيقف في محطات كتيرة. والقطر التوربيني ورد إلى مصر سنة 1982 بعدد 3 قطارات اشتغلوا في الوجه البحري ما بين القاهرة والإسكندرية، واللي صنع القطر دوت شركة فرنسية اسمها ANF. وكان العمر الافتراضي للقطر دوت هو 25 سنة. كان بيعمل بمحركات توربيني تشبه محركات الطائرات، وكانت بتعمل بالكيروسين أو بالجاز الأبيض اللي هو وقود الطائرات. وكان القطر دوت ليه زيت معين مش موجود في السكة الحديد، كان الزيت بيستخدم أيضا في محركات الطائرات. وكان العمر الافتراضي للقطر دوت هو 25 سنة، وكان بيقوم ب3 رحلات يوميا من القاهرة للإسكندرية والعكس. والقطر بدأ يخرج من الخدمة بداية من 2007 لانتهاء عمره الافتراضي، وكان محتاج بعض العمارات. ولما قامت السكة الحديد بالتواصل مع الشركة المصنعة للقطار لعمل عمرة لبعض القطارات، لاحظت إن العمرة تمنها هيوصل نص تمن القطر جديد، يعني عمرة مكلفة جدا. بالإضافة إلى أن المصنع اللي هيقوم بالعمرة هيوقف خط إنتاجه لحد عمل العمرة. طبعا المصنع لما ورد القطر التوربيني لمصر كان من ضمن الاتفاق إنه مش هيوفر قطع غيار، ولما يجي يعمل عمرة هيتعمل بسعر اليوم، ولما يجي يعمل عمرة المصنع هيوقف خط إنتاجه لحد عمل العمرة وتجهيز قطع الغيار اللازمة للعمرة. ده طبعا كله على حساب السكة الحديد المصرية أو وزارة النقل والمواصلات المصرية. وقف خط إنتاج المصنع بالإضافة إلى قطع الغيار بالسعر اليومي لأنها ما بقتش موجودة، فهي تتصنع خصيصا للقطر التوربيني. طبعا ده يدل على فساد الصفقة من البداية، صفقة الاتفاق ما بين السكة الحديد وفرنسا على شراء هذا القطار. وفي سنة 2010 تعاقدت السكة الحديد مع شركة اسمها تيربو مايكا الفرنسية على تصنيع توربينات خصيصا لموتور أو ماكينة أحد القطارات. وبعد تعاقد الهيئة مع الشركة الفرنسية على تأهيل قطار توربيني واحد، اشترطت الشركة أن يكون أقصى عدد ساعات تشغيل للماكينة أو الموتور 6000 ساعة بحد أقصى 8 ساعات يوميا. وهو بالفعل اللي قامت السكة الحديد بتنفيذه في جدول التشغيل، واقتصر تشغيل القطار على 2 رحلات أسبوعيا. بعد ما كان 3 رحلات في اليوم بقى 2 رحلات أسبوعيا في بداية تشغيله أو بداية تشغيل التوربينات الجديدة. ولكن خلال تلك الفترة كان بيحصل تشغيل استثنائي أو لود استثنائي على الموتور،
في فترة الأعياد والمناسبات بشكل يومي، وهو ما سبب جهد إضافي للماكينة الجديدة أو الموتور الجديد، عجلت من استمرار تشغيلها أطول فترة ممكنة. والسكة الحديد قامت أيضا بتجديد عجلات الوحدات أو بواجي القطار والبوجي اللي هو وحدة العجل اللي بتمشي على القضيب سنة 2007 لدى شركة سيماف المصرية، الأمر الذي أزعج الشركة الفرنسية ولم تقدم على صيانته مرة أخرى، ولم يتم إنتاج موديلات تنتمي إلى نفس النوع من هذا القطار التوربيني. والقطر التوربيني فضل شغال لحد ما خرج من الخدمة تماما سنة 2013 واتعمل له مزاد عشان يتباع خردة لمجموعة من تجار الخردة في مصر، واتباع بسعر الطن 4150. والكلام ده يا جماعة كان قبل تعويم الجنيه في 2016. وهي دي قصة القطر التوربيني في مصر. في ناس بتقول ليه ما بنستغلش القطر دوت بدل ما نبيعه خردة، بناء على كلام مهندسين السكة الحديد في مصر ان اعادة استخدام القطر ده غير مجدية بالمرة. ناس قالت نشيل راس القطر ونحط راس تانية ونستغل عربيات القطر، لكن الموضوع ده ما ينفعش لان القطر عبارة عن وحدة متكاملة. القطر ده فيه مشكلة، العجلات او البوجي بتاع القطر ليه نظام وسيستم معين ما ينفعش مع القطارات العادية. وصفقة قطر التوربيني من البداية كانت صفقة فاشلة، كان فيها شبهة فساد عالية. بدل ما نتكلم عن اللي حصل قبل كده والفساد كان في انهي منطقة بالظبط، هو الموضوع انتهى والقطر التوربيني انتهى. واحنا شايفين في الفترة دي ان في طفرة بتحصل في السكة الحديد في مصر من تجديد القضبان والاشارات والقطارات والجرارات. لكن القطر التوربيني هيفضل ذكرى في حياتنا، ذكرى جميلة بسرعته العالية وشكله المميز. خلاص الموضوع القطر التوربيني انتهى، هو خلاص اتباع خردة. ودي قصة من قصص أحد أشهر القطارات في مصر، قطر رجال أعمال VIP أو قطر الأثرياء. وأشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.